أيها الإخوة، أرض فلسطين أرض الأنبياء ومصر الرسول صلى الله عليه وسلم وقبلة أولى للمسلمين. اليوم هي تصيح وتصرخ وتنادي في العالم صلاح الدين الأيوبي الذي خلصها من أيدي الصهاينة. وما من يوم إلا وفيه تطلع الشمس بآفة جديدة على أهل فلسطين تكون أشد من الأولى، قتل وسفك، دمار وبوار، خراب وعذاب، ضجيج وعويل، صياج وصراخ، وكل ذلك في فلسطين. والعالم أصم وأبكم، حتى العالم الإسلامي. فالأخ سعد الشروتري يلقي الضوء على بقعة الإسراء والمعراج والأرض المقدسة، فليتقدم. الحمد لله الذي قال في كتابه العزيز: لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. وأصلي وأسلم على إمام الأنبياء في الأقصى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، حضرة رئيس الحفل الموقر وحضرات الحكم وأساتذة الأكارم وسادة الأفاضل، موضوع حديثي معكم اليوم بهذه المناسبة السارة البهيجة المباركة بقعة الإسراء والمعراج والأرض المقدسة. أيها الإخوة، إنه لا بد أن نبدأ بما بدأ الله سبحانه وتعالى به. قال الله عز وجل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. وقال الله عز وجل بلسان موسى عليه الصلاة والسلام: يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة. أيها السادة، إن بقعة الإسراء والمعراج بقعة مباركة، بقعة مشرفة، بقعة منورة، بقعة نيطت بها ذكريات نورانية، بقعة تتعطر منها نفحات إيمانية، نفحات دينية، نفحات ربانية، تتفتح بها الأزهار المتنوعة العطرة من الإيمان واليقين. بقعة مرتبطة بها تاريخنا المشرف، بقعة عرج منها سيدنا وشفيعنا صلى الله عليه وسلم إلى السدرة المنتهى. ومما لا مرية فيه أن بقعة الإسراء والمعراج هي أرض مسكن الأنبياء والرسل، وبقعة الإسراء والمعراج هي أرض المحشر والمنشر، وبقعة الإسراء والمعراج هي أرض الطائفة المنصورة، وبقعة الإسراء والمعراج هي أرض نزول عيسى بن مريم، وبقعة الإسراء والمعراج هي أرض مصرع المسيح الدجال. ومما لا شك فيه أنها بقعة أرض الجنة. أيها السادة، لولا أن للقدس قدسية كبيرة من شهادة كتاب الله عز وجل الذي بدأ سورة الإسراء بقصة الإسراء من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي بورك وقدس حوله، وقد جعل الله سبحانه وتعالى أول قبلة للمسلمين. وليست قضية هذا القدس اليوم أمرا جديدا، بل وظلت مطمع اليهود والنصارى منذ التاريخ القديم، فقد حررها أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه من براثن العدو. ولكن المكائد ضد القدس والمسجد الأقصى لم تنتهي، وماتت الأرواح تراود النفوس المسبوحة للاستيلاء عليها حينا لآخر.
وقد تم ذلك الاستيلاء على القدس في القرن الخامس الهجري قبل بدء الحرب الصليبية التي قادتها أوروبا ضد العالم الإسلامي والقدس بالذات، فقد رمت أوروبا أفلاذ كبدها ملوكا وحكاما وقادة حروب إلى قلب العالم الإسلامي، وقد تم ذلك بإذن من الله عز وجل على يد القائدين الإسلاميين البطلين الكبيرين العظيمين، أحدهما نور الدين زنكي وثانيهما صلاح الدين الأيوبي رحمهم الله، اللذين أذاقا الهزيمة النكراء للصليبيين وقاتلاهم وانتقما منهم حتى تم تحرير القدس والمسجد الأقصى للمسلمين. أيها الإخوة الأكارم، لكن هذه الحروب الصليبية وإن كانت قد انطفأت شعلتها وخمدت جذوتها لوقت ما، إلا أنها لا تزال تعيش في نفوس اليهود والنصارى. المسجد الأقصى المبارك الميمون المشرف يعيش اليوم في سجون الاحتلال الصهيوني الذي احتله الغاشمون الظالمون، احتله الباغون الكافرون، احتله الذين غضب الله عليهم من القردة الخاسئين. ومن المهم أن الأرض المقدسة اليوم وبلدها العريق المجيد احتلتهما إسرائيل الغاشمة الظالمة الجابرة الجائرة، وإنها تبذل قصارى جهودها لتحقيق أغراضها الخبيثة، ولتحقيق هذا الغرض المشؤوم تسفك دماء الأبرياء من الرجال والنساء والشبان والشيوخ حتى الجنين. أيها الإخوة، المسجد الأقصى اليوم ينادي الأمة الإسلامية كي ينقذوه من هذه القبضة النجسة، وهو يستصرخ ضمائر المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، ويطلب منهم النجدة فيما يريده عدو الصهيوني. إن هذا العدو اللدود الذي يتمنى انهدام المسجد الأقصى وتحوله لا قدر الله لا قدر الله ولا حقق هذه الأمنية الخبيثة، ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. يريد أن يبني في مكانه المعبد باسم الهيكل السليماني، لا قدر الله لا قدر الله. أيها السادة، الأرض المقدسة اليوم تناديكم بأرفع صوتها بل بأجهر صوتها. أين العلماء الغيورون؟ أين الشبان المسلمون؟ أين متبعو صلاح الدين الأيوبي؟ أين الأصحاب المحمديون الذين جاهدوا مجاهدة عظيمة، الذين ضحوا نفوسهم الغالية، الذين يتموا أولادهم وصبيانهم وأرملوا نساءهم، الذين تمدوا ولم يتزلزلوا، الذين رفضوا المادية وبلاءها وزخارفها وخدعها ولم يتأثروا بزينتها، الذين ولدوا لمقصد عظيم وهدف نبيل ونشروا الدين في العالم من أقصاه إلى أقصاه. أيها الإخوة الأكارم، قوموا من سباتكم العميق، قوموا من سباتكم العميق ورابطوا ثغوركم، هكذا تنامون وتكاسلون وتعارضون، فيمكن أن يهاجمكم العدو ويسيطر عليكم من كل ناحية من نواحي الحياة. أكتفي بهذه الكلمات القصيرة المعدودة، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، أحسن وأجاد الخطبة، وفقه الله كثيرا من الجهد، آمين.